نزلوني، وين انا؟ لك مين انتو؟ انتو سكروا الباب. طلع يا حقير. ليش ما عم ترد؟ طلع يا حقير. ايه بعرفها، هي كانت مريضة عندي. مريضة عندك يا كلب ولا سويت العملية تجار؟ عملت العملية بناء على طلبها هي. بناء على شو؟ بناء على شو؟ بناء على طلب قتلتوه. قتلتوه يا كلب، قتلتوه لابني، قتلتوه لابني، قتلتوه، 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 قتلتوه لابني، ابني، ابني، ابني. أنا وعدتك هذا المستودع رح يكون مقبرتك انتي وكل اللي اشتركوا بقتل ابني، وأولهم هذا الكلب منصور، سامك وأبوك وعيلتك كلها. والله لفرجيكم الموت، والله لخليكم تتمنوا تسلموا عليه، لأنه الموت أرحم بكتير من رؤوف. ربوه.